بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا المنظر في يوم 17/5/1433 هجرة في مدينة رنية، مع تحيات دحيم الحماد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. ما شاء الله. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم اجعله صيبا نافعا. مطرنا بفضل الله وبرحمته، مطرنا بفضل الله وبرحمته. وهذا المنظر بالقرب من جبال المصلوخ برنيه. شغل مسافة. بسم الله ما شاء الله. اللهم أعوذ بكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها، ومن شر ما ذرع وبرع، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير. يا رحمن عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. ومع هذا المنظر الجميل نتلو بعض الآيات شكرا وحمدا لله عز وجل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. يا الله لك الحمد. اللهم اجعله صيبا نافعا. مطرنا بفضل الله وبرحمته. هذا المنظر في مدينة رنية في يوم 17/5/1433 الهجرة، مع تحيات الفقير إلى عفو ربه دحيم بن محمد الحماد. وهذا الطريق في رنية بالقرب من جبال المصلوخ. اللهم أغث هذه الجبال، واغث جميع رنية، واغث جميع بلادنا الحبيبة. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين.